يعني ماطور مي يحتاجون. زين هاي شوف صوندة من الجوارين. زين المبردة هم ماكو، سادين فتحتها وبايعينها. زين ثلاجة ماكو. هذا البيت ايجار طبعا. شوف الاكل هو مخضرهم جاي يبقى هنا. زين جاي يبقى المخضر برا وجاي يخرب، جزاكم الله خير. زين هذا البيت ايجار، الله يرحم اماتكم. ثلاجة ماكو بايعينها، محتاجين ايجار وبايعينها. زين هذا الطباخ ماكو؟ اي نعم افتهمت. اي هذا مكان ثلاجة ماكو. زين هذا الطباخ ضيمز، يعني طباخ ماكو، باعوا محتاجين وبايعين. اي هذا لا حول ولا قوة الا بالله. اي هاي الوضع. اي نعم الماطور محروق، وهاي الصوندة ساحبينها من الجوارين في سبيل ترسوم ماي. جزاكم الله خير، الله يرحم امواتكم. طبعا مطلوبين على البيت اجار البيت اجار، مطلوبين عليه 400,000 ما عندهم يسددون. عين هاي الصوندة ساحبينها من الجوارين. شوف الوضع.